وكما تملك تراب. المواطن في زغوان يملك الماء، يملك الماء في ثلاثة بقايا، يملك الماء في داره وبالعقود نتاعو كل شيء، ويملك الماء في الثانية نتاعو زاد كيف كيف بالعقود، ويملك الماء باش يدور الطاحونه نتاعو. يعني ملكية الماء جابوها الاندلسيين معاه، هذه خصوصية يعني تقاليد نتاعها. هما كانوا معناتها يمنوا بتقاليدهم وكل شيء وحافظوا عليهم في زغوان. donc استعملوا معناتها une société معناتها كما كانوا يعيشوا في الاندلس عاشوا لهنا، وعملوا معناتها طريقه توزيع الماء في المدينة وفي les vergers في السواني نتاعهم، وعملوا ماء باش دوروا زاد الطواحن نتاعهم. يعني donc الحياة نتاع زغوان كلها هي ماء. هكريتو حتى كي صلحوا القوس الحنايه ماتت زغوان. زغوان ماتت من 1860 ملي رجعوا الماء هزوه لتونس.